شو رايك مسلم؟ ربي بحق هذا الجسر اريد وحده تحبني من صدق وما تخونني ولا كل وي واحد حتى اتزوجها وافتك من هالمله هاي النكسه. وانا بدعي على الجسر بلكت الله. وين الجسر؟ شو يسوي لك الجسر؟ وين مو هو بالسما صاعد. هو الجسر مو مال حبه هذا. تعال خلينا نروح على البحر. البحر تلقاه كله حتيت. والله ما يصير. بلكت الله يستجاب دعائي. ان شاء الله يستجاب دعائي. قبل شوي الصبح يستجاب دعائي. ليش؟ وجه الله ما يستجاب دعائي. والله العظيم. كلهن كذابات وحق هذا الله كلهن يخون. لا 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 بنات الحلال هو لا يعني قلة مو نقول كلهن 50%. هسه وين هي بنت الحلال؟ خل تقبل بيك، خل جاي واحدة بنت حلال عمي يا بنات الحلال دخلوا علي. ما اريد والله، بس واحدة من عندي بنت حلال وانا هيك وضعيتي. شو وضعيتي؟ شنو يتيم قاعد بالشارع؟ بيتني ايجار نازح. كافي طلعت روح والله ضايج. الله يرزقك ان شاء الله بنت الحلال. هذا المطل يمنا ويرزق امه محمد شاهد عباس ابو فاضل. ياخذ راسه لك ابو شوارب. ياخذك كبره. انا ساعة يزعفون على البنات يصير فيات كلها هيك وهيك. اقدم عمي تروح بعير الحمزة 2017. روح عمي تروح انت اذا كان بابا بابا بعد بعير روح.